منك بالوعرة. لا انا ريم غزالي bien sûr عرفتوني، بصح الضيف تاعي في قاعدة مع النجوم هو الشاب زربوعي. مرحبا بك. والسلام عليكم شاشره، وما ديروش عليها الصوت، الله يحفظ ويستر. شوابين شيرات، ان شاء الله راكم bien. اليوم كاين victime شابه نبغوها بزاف بزاف، نوال اسكندر. غادي نزربعوا لك الحالة، ما كاين لا ريم غزالي لا والو، غادي تتزربع هنايا. طلو ويا ويو. مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم في قعدة مع النجوم، دايما مع الجيل الذهبي والجيل الشبابي الصاعد. اليوم فنانتنا الذهبية نوال اسكندر، مرحبا بك في قعدة مع النجوم. بك وهلا أخت ريم، على سلامتكم. نورتينا اليوم. ربي يخليك، انتم بيكم انتم bien sûr. الله يخليك الله يخليك، منورة. الله يخليك، وراكي تلمعي كالنجمه. انت ثاني راكي تلمعي. الله يخليك، شكرا، مرحبا بك. بك وهلا. الشاب زربوعي مرحبا بك. الله يسلمك اختي ريم، وانا نتشرف راني معاكم اليوم، ونتشرف بالاخت نوال، وربي يخليكم لينا وربي يخلي الشاشره اللي دومونداوني في فيسبوك، وان شاء الله نفوتوها غاية. على كل حال مشاهدينا حنسمعوا مع بعض ومع الفنانة نوال اسكندر الغنية جديدة تاع الشاب زربوعي، تيك تاك تاو. موسيقى. 1 2 1 2 test zest lest édition فيديو présente زربوعي المقلش حليم شوي كلاس حييني خويا رابح لي درودار جمال سيمون بلون وربيع جوال راس بزاف بزاف. تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو يا ناس زربوعي وين غني يا تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي premier والباقي تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو زربوعي ضربة خشينا واعرة تيك تاك طاو يا تيك تاك طاو وانا زربوعي يا تيك تاك طاو. ميرسي. برافو عليك شاب زربوعي. بصح كنا حابين نفهموا معاك والكلمات، عطيتنا هكذا مقطع قصير من تيك تاك تا، ولا كانت هذه كل الغنية؟ لا هذه غير مقطع، وغنيه فيها 4 دقائق ما نجموش نفوتوها. على واش تحكي الغنية؟ غنية تحكي على phénomène هذا تاع التيك تاك تاو. يعني حنايا phénomène هذا تيك تاك تاو حاجة صعيبة. انا تيك تاك تاو اختي تسمعي لي حكمت لي 3 ans باش نكتبها، وحنا نقولوا شغل مليح يطول. لا وهي حاجة اجتماعية، نقول لهم انا زربوعي numéro 1 وانتم تيك تاك تاو. تما شاب زربوعي حبيت تقول باللي انت تعبت على هذا الالبوم وعلى هذه الغنية وانت تاخذ وقتك، مش من النوع تاع الفنانين اللي يخرجوا ب la quantité، تخرج بال qualité. انا قلت لك انا création، يعني création حاجة جديدة تجيبها للمجتمع. انا نجم نروح نحكم هكذا غنية ونعاودها نعاودها عادي. لا انا ربي يعاونهم، ربي يعاونكم. ما تعاودش انت تعاودوا غنية ولا ربي يعينك. انا لا، انا نحب حاجة difficile جديد ما يعاودش، نحب حاجة difficile، انا نحب نكون difficile. نوال اسكندر، تقدري هكذا تسمعينا غنية من البومك الجديد؟ يلا. واش عملت انايا حتى ربي بلاني بهما، واش عملت انايا حتى ربي بلاني بهما، واذا لبست يعسونيا، واذا خرجت يعسونيا، واذا كسبت يحسبوا ليا، 5 5 5 5 5 في عينيهما. نطلع جات هابطة جات هابطة. كنتي قادرة طلعي طلعي في la voix. لا هي تعطينا هكا صوت a cappella. لا انا نخدم على ال public منا يديروا comparaison ولا غادي نغمك ونغبنك انا. حيبك انت يعني طلعي في la voix. انت تغبني. واه طلعي في la gamme. شتي وين ولينا؟ طلعي في غبني. معليش، هادو les trucs on va les couper، ما تخافيش. غير قطعوهم parce que انا عندي les nerfs وراني نترعد لداخل déjà. معليش، تحبي نكوبيو؟ غير كوبيو parce que لسانو طويل. انت تغني live؟ نغني live، واه. ايه خلاص، دوك موراها نغنوا live. لا، لازم انا نبغي تخلصوني نغني live. كيفاش؟ تخلصوني. خلاص OK، خلينا نكملوا الحلقة تاعنا على خير. OK صح. نعاودوا نولوا من جديد. Bon d'accord، راكم معايا؟ OK vas-y. مشاهدينا، عودة من جديد في قعدة مع النجوم، الفنانة نوال اسكندر والشاب زربوعي اللي كان يسمع في الغنية جديدة تاع نوال اسكندر وشبلاني، وشفتها كانت شوية هكذا تقول لك وشبلاني بالشاب زربوعي. وش عملت انا؟ وش عملت انا؟ وش عملت ربي بلاني؟ قلت لي عجبتك صوت الفنانة نوال اسكندر وغنيتها جديدة عجبتك؟ لا. كيفاش؟ قلت لي ما عجبتنيش، ما عجبتنيش. ومن حقي شاشرة شباب، راكم تشوفوا هذه المراة ما عجبتنيش. لا لا، انت قلت الصوت ما كاش عالي. ولا قام. صح، الغنية، احنا نهضروا على الغنيه. غنية ربي بلاني démodée مالكي، هذوك الناس راهي غير واي واي هاي هاي ناي ناي تيك تاك طاو. تيك تاك طاو. انا يا تيك تاك طاو اللي راني هابله عليها justement، ولا تسمح لي باش نعاودها في الالبوم اللي جاي. واه. اللي درتها نوال اسكندر تيك تاك طاو. عمري ما نقدر نغني الغنى اللي جابوه هذا المخلوق. تيك تاك طاو. هذاك واش دار؟ ما كاينش كلام فاحش. ما قلناش. تيك تاك طاو. لمن تغني الفنانة نوال اسكندر؟ شوفي، انا نحب بزاف كادر الوهراني، نحب. هذاك تربى على يدي كادر الوهراني. ما عندكش واش عنده justement. واه تربى على يدي، هذاك من يشوفني يرجف. واه. هنا tu exagères. راني قلت لك. كاين بزاف les chanteurs اللي يخرجوا هذا الوقت، يعني ما نقدرش نسميهم، راهم بكثرة. واش تغني موالفه في العراس؟ Je choisis mes chansons، par exemple كلمة الحب، الكادر japonais aussi j'aime beaucoup، نسمع له بزاف. وكادر حبيبي، كادر صاحبي، كادر انا نكتب له ويكتب لي عادي. خلاص اسكت شويه، قلقتني على بالك. مالكي. إيه خلاص نغم شوية بزاف، خليني نهضر معاها، me pose des questions، هي pose des questions. انا نبوزي لها كي شمو. ايه الفن ديالك انا ما نقدرتلوش، مازال ما شفتوش فيه. نحكوا في الفن مدام ولا الغيرة ولا غير منك انت، على غير منك راك. هذه la jalouse. ايه la jalouse. La jalouse، عرفتها بلي la باينة في عينك. لو سمحت خلينا نكملوا مع les questions باش بعدين ننقلوا لك. صح طاو. شاب زربوعي. Déjà اسمك الله يبارك يخلع. لا اسمي انايا public نزربعه، public نزربعه، وانا public اللي عندي. خليني خويا باش ما تضيعليش القفله تاعي. كنا مع الفنان كادر japonais اللي تغني له. نغني له بزاف غناه، شوفي راه عشني على بالك. معليش. قادر على باله بلي غنيتي. والله لا نقول له وغادي يشارعك. يجي la justice، la justice، la justice تاكل فيك. كان يخدم معايا العراس انا كل يوم. قادر؟ Oui ما شاء الله. Jamais شفتك انا على عام نحضر معاه العراس نديريجي ها قادر هاك. وين كنت déjà اصلا باش تشوفني؟ ها مدام، اللي فاته وقته ما يطمع في وقت الناس. على من راك؟ راني عليك مدام، نهضر مع سبعة عباد، نهضر معاك برك. راك عليا. اسمح لي، اسمح لي. على بالك هذا ما نزيدوش 2 minutes، ما نزيدهالوش هذا القربوع هذا اللي جبتيه. دقيقة خلاص c'est bon، حنا حنكملوا. هذا استعمال، هذا مهبول جاي. ما نتغش راني نرعش، كون صيبنا الفوت تاعك دوك نخرجه لك. لو كان صيب درك ماشي حشمانه من الناس، الفوت ديالك نقلحه لك. La violence هذه ماشي مليحة مدام، مالكي. معليش نهضروا في ال respect. انا كاين حاجة. واش كاين؟ ما نعرفكش غنى تاعك jamais سمعته. يا خلاص ما تعرفيش ربي، خلاص كملي معاه ما يقدرش. المقابلة معاه. لا لا مدام سامحي لي، ريم اختي. ريم s'il te plaît، انت تقدري تكملي معايا وهو ديريه من بعد ولا ما يقعدش معايا. لا خلاص غير روح روح. لا لا روح روح ريم روح تقعد لهيها، كي نكمل معاها اروح انت كمل، ما تهضرش معايا انت. انا في salle d'attente. مالكي انا والو راني اقسم لك بالله غير نقسم لك وجهك بالبقراج. مالكي على انا قلتها لك، شد فمك tout de suite، sinon اقسم لك بالله غير نفسد لك وجهك. ما تحبيش الحقيقة. ما نحبش الحقيقة. نوال برك قعدي في الوسط ما يفهم copier. هذا يفوت خرجيه لي، sinon انا حنخرجوا معليش ما يزيدش يهضر الله يسجيك. شد فمك يا ربي، شد فمك. قل الحق ولو كان مرا. كاميرا cachée، كاميرا cachée، كاميرا cachée، كاميرا cachée، كاميرا cachée. شتي انا كون نقول الحق ولو كان مرا. فيا انا دقيقة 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 دوري، راكم تحكموها كامل، حكمتوا لنا البقراج. البقراج يا اخي ما دقدقتوش البقراج. ولي لهنا. قول الحق ولو كان مرا. معليش يا وليدي شكون حرشك عليا؟ معليش نرتاحوا شوية. نوال اسكندر حكمناك في الوعره، ما كيش قاعدة مع النجوم. شمسو ديزاد جوكر، غريم غزالي بي جي راهم trafiqués ماهوش. مزية سلكت من البقراج. مشاهدينا الكرام حبت تقتلني، حبت تقتلني بالبقراج. نعم البقراج راح يكون جا فيه وتشكالي في السطح. لا انا مزية يا لطيف. شديتي على كلمتك. يعطيك الصحة. شوفي في n'importe quelle caméra خيري واحدة فيهم. شوفي هذه، شوفي هنا وقولي لهم المشاهدين تاعنا بمناسبة شهر رمضان واش تقدري. ان شاء الله يا ربي يعاودوا علينا كل يوم بالصحة، كل عام plutôt بالصحة والهنا ان شاء الله، نصوموه بالهنا يا ربي وخير ويجيبوا معاه. قولي لهم انا نوال اسكندر وحكموني بالوعره. Oui نوال اسكندر حكموني الواعرين بالوعره، الواعرين بالوعره.